بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا محمد نبي الأمة ومن اتبع هداه ليوم الدين. أسئلة حائرة في الوسط الرياضي. المفروض أول سؤال أبدأ بيه هو كان سؤال عن كيف استمر أشرف صبحي وزيرا للرياضة هذه المدة، لكنه مش لأن لم نرى منه شيء خير ناحية الأهلي، ملناش دعوة بأشياء تانية، هنتكلم على الأهلي اللي يخصنا. وأحدث نكتة حدثت منه هبوط الأهلي والزمالك القمة السنة اللي فاتت، عندما تدخل وتوسمنا فيه خيرا إن يكون قد المسؤولية ويقدر الفلوس اللي اتدفعت في استخدام حكام السعودية، تذكر سفر ذهاب وعودة، إقامة في الفندق، وتمن إدارة المباراة التي لم ندورها أصلا. تم استدعاء من الحكام، بدل من أن يتجهوا للملعب اتجهوا إلى الفندق، وقال لهم استريحوا بعض الشيء من السفر وسوف نستدعيكم. فوجئوا في الفندق أن المباراة مذاعة للهوا، وهناك طاقم تحكيم في الملعب، ولأول مرة نرى حكم يتم تصوير نفسه سيلفي مع جماهير. الحكم بس صور نفسه سيلفي مع جماهير الأهلي ليثبت وجوده في الملعب. محفظينه قالوا له هي بتعمل ايه؟ لإثبات حقك وحقنا وإثبات غياب الأهلي صور مع جماهير سيلفي، وقد كان وتصور سيلفي، وكان هذا الفعل إثبات حق وغيظة في جماهير الأهلي وفي إدارة النادي الأهلي، وعند في حكام السعودية اللي جم على غير رغبة اتحاد الكورة بكده أبو ريدة كاره للأهلي. انت راجل جبت طقم حكام وصرفت عليهم، مين اللي رفض يلعب معاهم بقى؟ الزمالك. يبقى الزمالك منسحب. لا، عمنا أشرف ده عمل ودن من طين ودن من عجين، وكأن شيء لم يكن، وما تدخلش بقى بعد كده. بدأ من أن يعلن انسحاب الزمالك لرفض الزمالك في المفاوضات معاهم إن هو يلعب بالحكام السعوديين، ومصمم على حكام مصريين، لأن هذه المباراة مباراة الزمالك.